بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولوالديه ولمشايخه ولجميع المسلمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل: وغسل الميت وتكفينه والصلاة عليه وحمله ودفنه فرض كفاية، وأولى الناس بغسله وصيه، ثم أبوه، ثم جده، ثم الأقرب فالأقرب، وبأنثى وصيتها، ثم أمها، ثم جدتها، ثم القربى فالقربى، ولكل من الزوجين غسل صاحبه، وكذا سيد مع أمته، ولرجل وامرأة غسل من دون 7 سنين، ومن لم يحضره من له تغسيله يمم، وإذا أخذ في غسله ستر عورته وجرده. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. وبعد، قال رحمه الله: فصل: وغسل الميت وتكفينه والصلاة عليه فرض كفاية. تغسيل الميت فرض كفاية، وقوله فرض كفاية اشتمل أمرين: الأمر الأول أنه فرض، والأمر الثاني أن هذا الفرض على الكفاية. والدليل على أنه فرض أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر به، كما في حديث ابن عباس أن النبي مخرج في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في الذي وقصته راحلته: اغسلوه بماء وستر. اغسلوا، هذا أمر، والأمر يقتضي الوجوب، وإنما كان هذا الأمر على الكفاية لأن المطلوب هو تحصيل العمل، فإذا كان الملاحظ هو العمل فهو على الكفاية، وإن كان الملاحظ هو العامل فهو على الأعيان، يعني يكون فرض عين. كذلك أيضا قوله وتكفينه أيضا فرض كفاية كما تقدم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: وكفنوه في ثوبين. قال: والصلاة عليه أيضا فرض كفاية، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بذلك، قال: صلوا على صاحبكم. هذا أمر، والأمر يقتضي الوجوب، وإنما كان على الكفاية لأن المطلوب هو تحصيل العمل. المطلوب هو تحصيل العمل، الملاحظ فيه العمل لا العامل. قال: وحمله ودفنه فرض كفاية. أيضا حمله فرض على الكفاية، ودفنه فرض على الكفاية. حمله فرض لأنه وسيلة للواجب وهو الدفن، وعلى الكفاية لأن المطلوب هو تحصيل العمل. كذلك أيضا دفنه فرض كما سيأتينا إن شاء الله، على الكفاية الملاحظ في ذلك العمل. قال رحمه الله تعالى: وأولى الناس بغسله وصيه. يعني إذا أوصى أن يغسل فإن أولى الناس بغسله هو الوصي، وهذا عند المشاحة، يعني إذا تشاحوا في تغسيله، كل يريد أن يغسله، فمن المقدم في التغسيل؟ قال لك المؤلف رحمه الله: المقدم في التغسيل هو وصيه، ويدل لذلك أن أبا بكر رضي الله تعالى عنه أوصى أن تغسله زوجته اسماء بنت عميس، وأنس رضي الله تعالى عنه أوصى أن يغسله محمد ابن سيرين، وهذا إسناده صحيح. قال: ثم أبوه، ثم جده، ثم الأقرب فالأقرب، يعني الترتيب هكذا: الوصي، ثم بعد ذلك الأصول، ثم
الفروع ثم الحواشي، الوصي ثم الأصول، الأب ثم الجد وإن علا، ثم الفروع، الابن ثم ابن الابن وإن نزل، ثم الحواشي، الإخوة، الأخ الشقيق ثم الأخ لأب، ثم ابن الأخ الشقيق ثم ابن الأخ لأب، ثم العم الشقيق ثم العم لأب، ثم ابن العم الشقيق ثم ابن العم لأب. قال: وبأنثى وصيتها ثم أمها ثم جدتها ثم القربى فالقربى كما تقدم. الوصية إذا وصت قد تغسلني فلانة تقدم الوصية من أوصي لها، وتقدم دعا ذلك، ثم بعد ذلك الأصول ثم الفروع ثم الحواشي. بعد الوصية بعد وصيتها أصولها الأم ثم الجدة وإن علت، ثم الفروع البنت بنت البنت وإن نزلت، نعم بنت وإن نزلت، ثم بعد ذلك الحواشي الإخوة وبنوهم ثم الأعمام وبنوهم، الأخت الشقيقة ثم الأخت لأب، بنت الأخت الشقيقة بنت الأخت لأب، العمة الشقيقة العمة لأب بنت العمة الشقيقة بنت العم لأب كما تقدم. قال: ولكل من الزوجين غسل صاحبه، لما تقدم أن أبا بكر أوصى أن تغسله زوجته أسماء بنت عميس، وأيضا روى ابن المنذر أن علي رضي الله تعالى عنه غسل فاطمة، وأيضا حديث عائشة قالت: لو استقبلنا من أمرنا ما استدبرناه ما غسل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا نساء، يعني ما غسل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا نساءه. قال: وكذا سيد مع أمته، يعني له أن يغسلها ولها أن تغسله كالزوج مع زوجته. ولرجل وامرأة غسل من دون 7 سنين، يعني الرجل له أن يغسل البنت التي لها دون 7 سنوات، والمرأة لها أن تغسل الذكر الذي له دون 7 سنوات. نعم، وهم يقولون يشترطون في الأمة تكون مباحة له، يشترطون في الأمة المباحة له. طيب، فالمرأة تغسل من له دون 7 سنوات، والرجل يغسل من لها دون 7 سنوات. لماذا حدوه بالسبع؟ حدوه بالسبع سنوات، حدوه قالوا لأن من له دون 7 سنوات لا حكم لعورته، الذي لعورته حكم هو من بلغ 7 سنوات، أما إذا لم يبلغ 7 سنوات فإنه لا حكم لعورته. نعم. والرأي الثاني أنه لا يحد بالسن، وإنما يحد بالحال. فإذا كانت البنت موضع شهوة فليس للرجل أن يغسلها، إذا كانت موضع شهوة، وكذلك أيضا الذكر. وهذا هو الأقرب هو الرأي الثاني، وهو ضبط ذلك بالشهوة. قال رحمه الله: ومن لم يحضره من له تغسيله يمم، يعني لو ماتت امرأة بين رجال
ليس هناك زوج يغسلها ولا امرأة أنثى تغسلها، وش العمل هنا؟ تيمم، يعني يأتي الغاسل ويضرب الصعيد ويمسح الوجه ويمسح الكفين. ومثل أيضا لو مات رجل بين نساء وليس هناك زوجة أو أمه له أو رجل يغسله فإنه ييمم. وهذا ما ذهب إليه المؤلف رحمه الله. والرأي الثاني أنه يصب عليه الماء من فوق الثياب، إذا لم يكن هناك من يباح له أن يغسله فإنه يصب عليه الماء من فوق الثياب. فالمرأة إذا كانت مع الرجال وليس هناك من يباح له أن يغسلها كزوج أو سيد نصب الماء عليها من فوق الثياب. وكذلك أيضا الرجل إذا كان بين النساء وليس هناك من يباح له أن يغسله من رجل أو زوجة نصب عليه الماء من فوق الثياب. وهذا هو الأقرب والله أعلم. قال رحمه الله تعالى: وإذا أخذ في غسله ستر عورته وجرده. تقدم حديث عائشة في تجريد الميت، قال لك المؤلف إذا أخذ في غسله، يعني شرع في غسله، ستر عورته. تقدم أن الميت يكون له عورتان: عورة مغلظة ما بين السرة والركبة، وعورة مخلفة جميع البدن. وعلى هذا لا يغسله إلا من وراء ستر. قال: وستره عن العيون، يعني معنى ذلك أنه يجعله في غرفة، نعم في غرفة، نعم لا يجعله في مكان مكشوف، نعم كل ينظر إليه، وإنما يجعله في غرفة ونحو ذلك. قال: ثم يرفع رأسه برفق إلى قرب جلوسه ويعصر بدنه برفق، ويكون ثم بخور ويكثر صب الماء. إذن يعني هو يقول لك المؤلف رحمه الله، يقول لك إذا شرع في غسله كما تقدم يستره، ثم بعد ذلك يضع يده تحت رأسه ويرفعه إلى قرب جلوسه ويمسح بطنه. ولماذا يمسح البطن؟ قالوا لكي يخرج ما كان متهيئا للخروج، لأن الإنسان إذا مات ما يستمسك، فربما مع التحريك يخرج منه شيء، فقد يكون هناك أشياء متهيئة للخروج. فيقول لك الشيخ يرفع رأسه قرب جلوسه ويمسح بطنه لكي يخرج ما كان متهيئا للخروج. وهذا ما ذهب إليه المؤلف رحمه الله. وقال ابن المنذر رحمه الله: ليس في عصر بطن الميت سنة تتبع. ابن المنذر: ليس في عصر بطن الميت سنة تتبع. ولهذا الضحاك بن مزاحم رحمه الله أوصى ألا يعصر بطنه. قال رحمه الله تعالى: ويكون هناك بخور، نعم، لأنه قد يخرج شيء يكون له رائحة ويكثر صب الماء، لأنه بسبب العصر قد يخرج شيء، نعم، فيكثر صب الماء. قال: ويلف على يده خرقة ينجيه بها ويغسل ما عليه من نجاسة. يعني الغاسل يحضر خرقتين. الآن بدل الخرق هذه يوجد ماذا؟ قفازات. يحضر قفازات للفرجين وقفازات لبقية البدن. أما الفرجان لا يجوز أن يمسهما بلا حائل، أما بقية البدن فالسنة أن لا يمسه إلا من وراء حائل، فيحضر هذه القفازات. قال: ثم ينوي غسله الحيث عمر ويسمي، كما تقدم أن المذهب يرون وجوب التسمية خلافا للجمهور. ويغسل كفيه، يعني كفي الميت،
ويوضئه. نعم، قبل ذلك ينجيه، قال لك على خرقة ينجيه، يعني يمسح فرجه بها ويغسل ما عليه من نجاسة، إن كان هناك نجاسة على الفرج ونحو ذلك غسلها، ثم ينوي غسله ويسمي ويغسل كفيه، يعني يوضئه كالوضوء للصلاة تماما. فيبدأ أولا يغسل كفيه، ثم بعد ذلك المضمضة والاستنشاق. المشهور من المذهب أنه يلف الغاسل على إصبعه خرقة ثم يمسح أسنانه، ومسح الأسنان هذه تقوم مقام المضمضة. ثم بعد ذلك يبل الخرقة ويمسح داخل أنفه، ولا يدخل الماء إلى فمه، لأنه إذا دخل إلى فمه سرعان ما يخرج مرة أخرى. وعند الشافعية أنه يصب الماء في حلقه ثم يكبه على وجهه لكي يخرج الماء، لكن ما ذهب إليه المؤلف رحمه الله يظهر والله أعلم أنه هو الأحسن. نعم، خصوصا أننا نفهم أن تغسيل الميت ليس لرفع الحدث، تغسيل الميت لأي شيء، المقصد منه هو تجميله وتزيينه للقدوم على ربه، ليس هو لرفع الحدث. قال الشيخ: ولا يدخل ماء فمه ولا أنفه، بل إصبعيه بخرقة خشنة مبلولة بماء بين شفتيه، فيمسح أسنانه ومنخريه فينظفهما هكذا يعني. ثم بعد ذلك يغسل وجهه ويغسل يديه من المرفق إلى أطراف الأصابع، ويمسح رأسه ويغسل رجليه. النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أم عطية رضي الله تعالى عنها قال: ابدأن بميامنها ومواضع الوضوء منها، ابدأن بميامنها ومواضع الوضوء منها، اغسلنها 3 أو 5 أو أكثر من ذلك إن رأيتن ذلك، وابدأن بميامنها ومواضع الوضوء منها. قال: ويغسل برغوة السدر رأسه ولحيته فقط، ثم يعني إذا انتهى من توضئته يأتي بالماء، نعم يأتي بماء، ويأتي بالسدر. السدر ورق النبق مطحون، يأتي بالسدر المطحون، ثم يضعه على الماء ثم يضربه، نعم يضربه يخلطه بالماء، ثم بعد ذلك يأخذ رغوة السدر هذه يغسل بها رأسه ولحيته. أما الثفل الباقي فهذا يغسل به بقية البدن. لماذا لا يغسل الرأس واللحية بالثفل؟ لأن هذا الثفل قد يعلق بالشعر، نعم قد يعلق بالشعر. فيبدأ بعد أن يغسل رأسه ولحيته برغوة السدر، الباقي يغسل به بقية البدن، يبدأ بالجانب الأيمن ثم بعد ذلك الجانب الأيسر، ثم الغسلة الثانية ثم الغسلة الثالثة. والعلماء يقولون السنة 3 غسلات، ويكره أن يقتصر على غسلة واحدة، هذا مكروه. إذا لم ينق ب3 يزيد رابعة وجوبا ثم خامسة استحبابا، إذا لم ينق يزيد سادسة وجوبا ثم سابعة استحبابا، وهكذا. حديث أم عطية: اغسلنها 3 أو 5 أو أكثر من ذلك إن رأيتن ذلك. قال: ثم يغسل شقه الأيمن ثم الأيسر ثم يفيض الماء عليه 3، يمر يده في كل مرة على بطنه. هو قال لك المؤلف يغسل يده شقه الأيمن ثم شقه الأيسر ثم يفيض الماء،
لماذا قال هذا الكلام؟ هو قال لك يغسل شقه الأيمن ثم شقه الأيسر ثم يفيض الماء، مع أنه يكفي. ها؟ على جنابه هذا ما يكفي. مهبر تغسيل الميت كما قلنا ليس لرفع الحدث. ها؟ ها؟ كيف؟ ها؟ كيف؟ إيه بدون سدر إيه؟ ها؟ لا لا، ما بحد يزيل السدر لأنه غسله حيبقى الحدث. لا عاد هذه يمكن لكم عدل. لا لا، لو نفرض البدن كله تبلل، لكن هم يقولون يشترط للماء الذي يغسل به الميت أن يكون طهورا. إذا وضعنا السدر فيه أصبح طاهر، ما أصبح طهور. والمذهب كما تقدم في أحكام المياه أنه إذا تغير بشيء طاهر كثير لونه أو رائحته أو طعمه بشيء طاهر أصبح ماذا؟ أصبح طاهرا، ما يكون طهور. وهو يشترط لتغسيل الميت أن يكون بماء طهور. فغسلة السدر هذه يقولون ما هي معتبرة، مع أن النبي صلى الله عليه وسلم قال اغسله بماء وسدر. ما هي المعتبرة؟ المعتبرة هي غسلة الماء القراح الصافي اللي ما فيه شيء، لأن هذا هو الماء الطهور. فهو إذا غسل بالسدر ما يكفي هذا، لابد يجيب ماء لم يتغير بالسدر ويغسل به البدن. ولهذا قال لك يفيض الماء على بدنه مرة أخرى. والصحيح أنه لا حاجة لهذا، لأنه هذا ليس لرفع الحدث. تغسيل الميت ليس لرفع الحدث، وإنما تغسيل الميت المقصود به ماذا؟ هو تجميله وتطهيره. فالصواب أنه تكفي غسلة السدر. وهل يستعمل السدر في كل مرة؟ هذا ظاهر الحديث أنه في كل مرة يستعمل السدر. وهل يجب السدر لعينه أو كل ما يقوم مقام السدر من المنظفات مثل الصابون وغير ذلك؟ النبي صلى الله عليه وسلم ذكر السدر لأن هذا هو الموجود في ذلك الزمن، والذي يظهر والله أعلم أنه سواء أحضر السدر ولا أحضر صابون أو غير ذلك من الأشياء المنظفة وخلطها بالماء وغسله، فإن هذا كاف ولا يشترط. يعني السدر ليس مقصودا لعينه، هو المقصود هو التنظيف. قال رحمه الله: ثم يفيض الماء عليه 3، يمر يده في كل مرة على بطنه، تقدم الكلام عليه. فإن لم ينقى الميت ب3 زاد حتى ينقى، تقدم. قال: ويجعل في الأخيرة كافورا. الكافور هذا نوع من الطيب، وفائدة الكافور هذا أنه يصلب البدن ويطرد عنه الهواء ويعطيه رائحة أيضا. قال: ويكره ماء حار لم يحتج إليه، يعني استخدام المغسل للماء الحار هذا إن احتاج إليه لا بأس، إن لم يحتج إليه يقول لك المؤلف يكره. فقد يكون على بدن الميت شيء من الأوساخ بسبب المرض والظنأ فيحتاج إلى ماء حار، لأن الماء الحار هو الماء الحار أسرع إزالة من الماء البارد. فالمهم قيده المؤلف رحمه الله بالحاجة. قال: ومحرم ميت كحي يغسل بماء وسدر، لكن لا يوضع معه كافور، يغسل بماء، لأن السدر ليس طيبا وإنما هو آلة من آلات التنظيف، لكن لا يجعل معه كافور، لأن المحرم يبعث يوم القيامة ملبيا، لا ينقطع الإحرام بالموت، وهذا هو المشهور من مذهب الإمام أحمد رحمه الله. نعم. قال: ويجنب الطيب، نعم، لقول النبي صلى الله عليه وسلم في الذي وقصته راحلته: ولا تحنطوه، ولا يغطى رأسه ولا وجه أنثى. لا يغطى رأسه، نعم، لأنه ماذا؟
محرم، فالذكر يبقى رأسه مكشوفا، وأما الوجه فإنه يغطى، لأن المشهور من المذهب أنه يجوز للمحرم أن يغطي وجهه، لأن لفظة ولا وجهه هذه غير محفوظة عند كثير من أهل العلم. المهم المحرم الميت يكشف رأسه. الأنثى أيضا إذا كانت محرمة يقول لك المؤلف يكشف ماذا؟ يكشف وجهها، لأن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن تنتقب المرأة المحرمة. والصحيح أن الأنثى المحرمة أنه يغطى وجهها، لأن المحرمة ليست منهية عن تغطية الوجه، منهية عن ماذا؟ منهية عن لباس مصنوع للوجه. النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن تنتقب، فهي منهية عن لباس مصنوع للوجه، مثل النقاب، مثل البرقع، مثل اللثام إلى آخره، هذه منهية عنه. ما عدا ذلك ليست منهية. لو سترت وجهها بساتر فإن هذا جائز ولا بأس به. قال الشيخ رحمه الله تعالى: ولا يغسل شهيد معركة ولا مقتول ظلما. نعم، يقول لك الشيخ لا يغسل شهيد المعركة. حديث جابر في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم دفن شهداء أحد بدمائهم، لم يغسلهم ولم يصلي عليهم، دفنهم بدمائهم. قال لك ومقتول ظلما، إذا كان هناك شخص قتل ظلما، قتل دون ماله، دون عرضه، دون دمه إلى آخره، المهم قتل ظلما، يقول لك المؤلف رحمه الله لا يغسل. لماذا؟ قالوا لأنه شهيد، والشهيد لا يغسل. النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قتل دون دمه فهو شهيد، ومن قتل دون ماله فهو شهيد، ومن قتل دون أهله فهو شهيد. ولكن عند المالكية والشافعية أنه يغسل. الصحابة رضي الله تعالى عنهم غسلوا من؟ عمر رضي الله تعالى عنه قتل ظلما، عثمان، علي، كلهم قتلوا ظلما، بعدين غسلت الصحابة رضي الله تعالى عنهم غسلون. وقول النبي صلى الله عليه وسلم: من قتل دون دمه فهو شهيد، ماله، أهله، المراد بذلك الشهادة في الآخرة، وليست الشهادة في أي شيء في الدنيا. المراد الشهادة في الآخرة، وليست الشهادة في أي شيء في الدنيا، يعني في الأجر عند الله عز وجل، شهيد في الأجر. أما في أحكام الدنيا فإنه يغسل ويصلى عليه. قال رحمه الله تعالى: إلا لنحو جنابة، يعني إذا كان جنبا. ولنفرض أن الشهيد استشهد وهو جنب، أو استشهدت المرأة وعليها الحيض، أو وهي نفسة، وش يقول لك المؤلف؟ قال لك المؤلف يغسل، يعني قال لك المؤلف رحمه الله يغسل، وهذا ما ذهب إليه المؤلف رحمه الله، لأن استدلوا على هذا بأن حمزة رضي الله تعالى عنه غسلته الملائكة، وحنظلة ابن الراهب كان جنبا غسلته الملائكة. لكن تغسيل الملائكة هذا ليس تغسيلا حسيا، هذا الله أعلم بكيفيته، هذا من باب الكرامة لهذين. الصواب أنه لا فرق بين الجنب وغيره، أن الشهيد لا يغسل. قال رحمه الله: ويدفن في ثيابه بدمه، لما تقدم من حديث جابر، بعد نزع سلاح وجلد عنه. حديث ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بقتل أحد
أن ينزع عنهم الحديد والجلود وأن يدفنوا في ثيابهم ودمائهم. هذا في سنن أبي داود. قال فإن سلبها كفن بغيرها، يعني الشهيد يكفن في أي شيء؟ بالثياب التي عليه، يكفن بثيابه، فإن كان ثوبه يستره وإلا وضع على بقية بدنه شيء من الكفن. طيب إن سلبها، يعني الثياب هذه أخذها الأعداء، أخذوا ثيابه، قتلوه وأخذوا ثيابه، قال لك يكفن بغيرها. ويدل لذلك حيث خباب بن أرت في قصة مصعب بن عمير رضي الله تعالى عنه. مصعب بن عمير ما وجدوا إلا نمرة له، يقول خباب إذا ستر بها رأسه بدت رجلاه، وإذا سترت رجلاه بدا رأسه، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يستر الرأس وأن يجعل على الرجلين شيء من الإذخر. نعم، هذا دليل ما ذكر المؤلف رحمه الله، خرجاه في الصحيحين. قال المؤلف رحمه الله: وسقط ل4 أشهر كمولود حيا، لحديث المغيرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والسقط يصلى عليه ويدعى لوالديه بالمغفرة والرحمة، أخرجه الإمام أحمد وأبو داود. السقط هذا لا يخلو من أمرين: الأمر الأول أن يتم له 4 أشهر، هنا نفخت فيه الروح. إذا تم له 4 أشهر نفخت فيه الروح، يغسل، يكفن، صلى عليه، يقبر في مقابر المسلمين، يسمى، تذبح عنه العقيقة، لأنه يبعث يوم القيامة. هذا إذا تم له 4 أشهر. إذا لم يتم له 4 أشهر فإنه لا يأخذ هذه الأحكام، وإنما يلف ويدفن في أي مكان، يعني ما في تغسيل، ما في تكفين، ما يدفن في أي مكان. نعم. قال الشيخ رحمه الله: ومن تعذر غسله يمم. نعم، إذا تعذر غسله، يعني شخص احترق وإذا جبنا الماء بن غسله تقطع، هل يغسل أو لا يغسل؟ قال لك المؤلف: لا يغسل. من تعذر تغسيله ييمم. وش نسوي؟ ماذا نعمل؟ قال لك المؤلف: ييمم، يعني الغاسل يضرب الصعيد ثم يمسح وجهه ويديه. وهذا ما ذهب إليه المؤلف رحمه الله تعالى. والرأي الثاني أنه لا حاجة إلى التيمم، إن استطعنا أن نغسله غسلناه، لم نستطع أن نغسله سقط التغسيل، لأن التيمم هذا ليس فيه طهارة حسية، التيمم هذا طهارته معنوية، فإن استطعنا أن نغسله غسلنا، ما استطعنا أن نغسله لا حاجة إلى التيمم. وتقدم أن تغسيل الميت ليس للحدث أو ليس لرفع حدث، وإنما يقصد من ذلك تجميله للقدوم على ربه. قال رحمه الله: وعلى غاسل ستر شر، يعني مثلا إذا وجد شيئا في بدنه، مثلا وجد عيبا في بدنه، ما يجوز الغاسل أن يتكلم. نعم، لا يجوز له أن يتكلم. وقد يكون من الشر قد اسوداد الوجه أو نحو ذلك، يعني اللهم إلا إذا كان معروفا بتعدي حدود الله ومشتهرا بالذنوب والمعاصي لكي يحذر من طريقته. يعني يحذر. المهم إذا كان مشتهر
والتعدي ونحو ذلك إلى آخره. قال رحمه الله: فصل: يجب كفنه في ماله مقدما على دين. كالتكفين كما تقدم فرض كفاية، وقال الشيخ: يجب الكفن في ماله، يعني يجب أن يكفن في ماله. ويدل لذلك، وهذا عند المشاحة، عند المشاحة. أما إذا لم يكن هناك مشاحة فيكفن بأي ثوب، حتى لو تصدق عليه بهذا الثوب لا بأس. ويدل لذلك حيث ابن عباس في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: وكفنوه في ثوبين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: وكفنوه في ثوبين. قال: مقدما على دين وغيره، يعني يقدم على الدين وغير الدين كالوصية والميراث. نعم، يقدم الكفن لأن لباسه في حياته يقدم على الدين، فكذلك أيضا بعد وفاته. فمثلا لو خلف 100 ريال، إما أن نشتري بها كفنا أو نسدد الدين الذي عليه. أيهما الذي يقدم؟ الكفن، نقدم الكفن. نعم، الكفن هذا يقدم. قال: فإن لم يكن فعلى من تلزمه نفقته. يعني الميت ليس عنده مال، يجب الكفن على من؟ على من يجب عليه أن ينفق عليه في حال الحياة، لأن هذا من النفقة، كما أنه يجب أن ينفق عليه في حال الحياة بالثوب، كذلك أيضا بعد الوفاة. قال: طيب، إذا لم يكن له أحد، الكفن منين؟ من بيت المال. إذا لم يكن بيت مال فعلى من علم بحاله من المسلمين. نعم. قال: غير زوج، يعني الزوج لا يجب عليه، الزوج لا يجب عليه كفن زوجته. الزوج لماذا؟ هذا يبنون على مسألة، وهي أيوة، هو يبنونه على مسألة، وهي أن عقد النكاح عقد معاوضة. أن عقد النكاح كيف عقد معاوضة؟ قالوا: الزوج يبذل العوض النفقة ويأخذ المعوض وهو الاستمتاع. ويرتبون على هذا مسائل كثيرة، من هذه المسألة هذه المسألة. شيخ الإسلام يقول: لا، عقد النكاح ليس عقد معاوضة. نعم، عقد ازدواج واشتراك. نعم، عقد ازدواج واشتراك بين الزوجين وقيام بالحقوق، وهذا هو الصواب. نعم، هذا هو الصواب. وعلى هذا الصحيح في هذه المسألة أن الزوج كما يلزمه ثوب زوجته في حال الحياة، فكذلك أيضا يلزمه كفنها بعد الوفاة. قال الشيخ رحمه الله تعالى: ثم من بيت المال، ثم على غني علم به، كما تقدم. قال: وسن تكفين رجل في 3 لفائف بيض من قطن. حديث عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم كفن في 3 أثواب، 3 لفائف بيض سحولية جدد. كفن في 3 لفائف بيض سحولية جدد يمانية، ليس فيها قميص ولا عمامة، أدرج فيها إدراجا، في الصحيحين. نعم. والكفن، كفن الرجل كفنان: كفن مجزئ وكفن كامل. الكفن المجزئ لفافة واحدة تكفي، كما تقدم في حديث خباب بن الأرت في قصة مصعب بن عمير، كفنوا بنمرته. الكفن المجزئ لفافة واحدة لا تستر بدنه، لا تصف لون بدنه،
تكفي لفافة واحدة. والسنة أن يكفن 3 لفائف. السنة أن يكفن ب3 لفائف. نعم. قال رحمه الله: تجمر يعني تبخر. قال العلماء: هذه اللفائف ترش بماء الورد ثم تبخر، لما في مسند الإمام أحمد رضي الله تعالى عنه رحمه الله أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أجمرتم الميت فأجمروه 3. قال: ويبسط بعضها على بعض. توضع اللفائف واحدة، أحسنها هي الأولى ثم الثانية ثم الثالثة، ثم يجعل الميت الميت يجعل عليها، الميت يجعل على هذه اللفائف، فيؤخذ طرف اللفافة العليا اليسرى وترد على جانبه الأيمن، ثم تؤخذ اللفافة من الجانب الأيمن ترد على الجانب الأيسر، وهكذا في الثانية وفي الأولى. قال: ويبسط بعضها على بعض. والحنوط والحنوط فيما بينها ويوضع عليها. الحنوط هو عبارة عن أخلاط من الطيب تصنع للميت خاصة. الحنوط أخلاط من الطيب تصنع للميت خاصة. وهذا الحنوط دل له قول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث ابن عباس رضي الله تعالى عنهما في الذي وقصته راحلته، قال النبي صلى الله عليه وسلم: ولا تحنطوه. وكيف يستعمل الحنوط؟ الحنوط يستعمل في مواضع، قال لك: ويجعل قال لك فيما بينها. هذا الموضع الأول، يوضع الحنوط في أي شيء فيما بين اللفائف. يوضع الحنوط فيما بين اللفائف. قال لك: ويوضع عليها مستلقيا تقدم. قال: ويجعل قطن محنط بين اليتيه ويشد عليه بخرقة مشقوقة الطرف تجمع اليتيه ومثانته ومنافذ وجهه ومواضع سجوده. فالحنوط يوضع في 3 مواضع. الموضع الأول ماذا؟ بين اللفائف. الموضع الثاني على منافذه مثل بين الإليتين، مثل ما ذكر المؤلف، مثل العينين، مثل الأذنين إلى آخره، منافذه، الفم. الموضع الثالث مواضع السجود، الموضع الثالث الجبهة، الأنف، اليدين، الركبتين، أطراف القدمين، مواضع السجود. والذي جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم هو قوله: ولا تحنطوا. هذا الذي جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم. لكن ورد عن الصحابة رضي الله تعالى عنه، يعني ورد عن أنس رضي الله تعالى عنه أنه طلى ميتا بالمسك. ورد أيضا نحو ذلك عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما. قال: ويلف فيها كما تقدم. ويجعل أكثر فاضل كفن عند رأسه، يعني إذا كان الكفن إذا كان الكفن طويلا فإن الفاضل يجعل عند رأسه. وإن كفن في قميص ومئزر ولفافة جاز. يعني كفن، يعني يقول لك كفن الرجل في ثوب ومئزر. المئزر الإزار ما يستر النصف الأسفل من البدن، ولفافة يلف بها جاز. كفن في قميص ومئزر ولفافة يقول لك جاز.
استدلوا على هذا بأن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله تعالى عنه، نعم هذا ورد عن عبد الله بن عمرو بن عاص أن الميت يؤزر أو يؤزر، أن الميت يؤزر ويقمص ويلف بالثالثة. ورد عن عبد الله بن عمرو بن عاص أن الميت يؤزر ويقمص ويلف بالثالثة. وأيضا النبي صلى الله عليه وسلم كما في البخاري ألبس عبد الله بن أبي قميصه، ألبس عبد الله بن أبي قميصه. لكن كما تقدم السنة 3 لفائف، هذه كفن النبي صلى الله عليه وسلم، لكن هذا من باب الجائز، هذا من باب الجائز. تقدم أن الواجب ماذا؟ كفن لفافة واحدة تستر البدن ولا تصف لون البشرة. قال ويكره تعميمه، يعني أن يلبس العمامة، نعم، لأن كفن النبي صلى الله عليه وسلم ليس فيه عمامة، نعم نعم كما تقدم حيث عائشة ليس فيها قميص ولا عمامة. وزعفران، يعني يوضع الزعفران، قال لك المؤلف يكره أن يطيب بالزعفران. وتكفن امرأة في 5 أثواب، نعم المرأة يقول لك أنها تكفن في 5 أثواب. ودليلهم على ذلك حديث ليلى الثقفية أن ابنة النبي صلى الله عليه وسلم كفنت في 5 أثواب، لكن هذا الحديث ضعيف لا يثبت. يعني تكفن في ثوب، قميص، وإزار، وخمار، ولفافتين. إزار يستر النصف الأسفل، والقميص خمار، ثم تلف بلفافتين. لكن هذا الإزار وخمار وقميص ولفافتين، لكن حيث الوارد في ذلك ضعيف. قال والواجب ثوب يستر جميعا، كما تقدم في حيث خباب بن الأرت. الخلاصة في ذلك أنه لا فرق بين الصغير والكبير والذكر والأنثى، السنة أن يكفن في 3 أثواب، هذا هو السنة، وهذا هو كفن النبي صلى الله عليه وسلم. ويجوز بثوب واحد يستر جميع بدنه ولا يصف لون البشرة. قال ويحرم بحرير، يعني يحرم التكفين بحرير، لأن التكفين بحرير محرم. قالوا حتى المرأة لما فيه من الإسراف، لأن المرأة تلبس الحرير في حال الحياة لحاجتها إليها، الآن ليس لها حاجة تلبس حرير. ولا يجبى كفن لعدم إن أمكن ستره بحشيش ونحوه. يقول المؤلف شو يقول لك؟ يقول لك ما في حاجة إنك، يعني ما وجدنا كفن لهذا الميت، ما في حاجة نروح نجمع من الناس يقول عطونا دراهم نشتري كفن، ما يحتاج. طيب وش نسوي؟ كفنوا بالحشيش، حشيش ولا ورق شجر وخلاص يكفي، ما في حاجة. ولا يجبى كفن لعدم إن أمكن ستره بحشيش ونحوه، يعني هذا رجل ما وجدنا كفن، ما في حاجة نروح نجمع من الناس يقول عطونا فلوس نشتري له كفن، ما في حاجة، نجيب حشيش ونستر بها كما فعل بمصعب رضي الله عنه، أو ورق شجر، ويكفي هذا. قال رحمه الله تعالى فصل، هذا الفصل في الصلاة على الميت. قال ويقف إمام عند صدر رجل ووسط امرأة ندبا، يعني الإمام يقف، يقول لك المؤلف رحمه الله يقف عند صدر الرجل وعند وسط المرأة، وهذا ما ذهب إليه المؤلف رحمه الله، والذي دل له حديث أنس رضي الله تعالى عنه
نعم. أما وسط المرأة فهذا كما جاء في البخاري وغيره في التي مات في نفاسها أن السلام قام في وسطه، لكن الرجل يقول لك المؤلف رحمه الله يقوم عند صدره. والرأي الثاني أنه يقوم عند رأس الرجل، وهذا هو الذي دل له حديث أنس رضي الله تعالى عنه. فالصواب أنه بالنسبة للرجل يقوم عند رأسه، وأما المرأة فإنه يقوم عند وسطها. قال ويكبر 4. في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم كبر على النجاشي 4 تكبيرات. قال يقرأ في الأولى، يعني بعد تكبيرة الإحرام، قال بعد التعوذ الفاتحة. نعم الفاتحة، لحديث عبادة بن الصامت رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. نعم. وأيضا حديث أبي أمامة بن سهل في السنة في الصلاة على الميت أن يقرأ بفاتحة الكتاب ثم الصلاة عليه وسلم ثم الدعاء. قال وفي الثانية يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم كفي تشهد، يعني في التكبيرة الثانية يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم كفي التشهد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قال وهذا كله يدل على حديث أبي أمامة بن سهل رضي الله تعالى عنه. قال ويدعو للميت في الثالثة، وهذا دليله حديث حديث أخرجه أبو داود رضي الله رحمه الله أن النبي صلى الله عليه وسلم، أبو داود بن ماجه، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا صليتم على الميت فأخلصوا له الدعاء. إذا صليتم على الميت فأخلصوا له الدعاء. ولأن الصلاة على الميت المقصود منها الدعاء. الصلاة على الميت هي كلها شفاعة. نعم شفاعة، لهذا ليس فيها ركوع ولا سجود. نعم، وإنما يقرأ الفاتحة. قراءة الفاتحة هذه من باب الثناء على الله عز وجل، ومن آداب الدعاء، يعني من آداب الدعاء أنه يقدم الثناء بين يدي دعائه. قال نعم ويقول اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا إنك تعلم منقلبنا ومثوانا وأنت على كل شيء قدير. اللهم إن حييته منا فأحيا الإسلام والسنة وتوفيته فتوفه عليهم. هذا الذكر جاء في حديث أبي هريرة في مسند الإمام أحمد والترمذي وابن ماجه. نعم. قال اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله وأوسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعذه من النار، من عذاب القبر وعذاب النار. هذا حديث عوف بن مالك خرجه مسلم في صحيحه. حديث عوف بن مالك خرجه مسلم في صحيحه. قال وافسح له في قبره ونور له فيه. قال ويؤنث الضمير على أنثى، فالميت يقول اللهم اغفر له، الذكر يقول اللهم اغفر له وارحمه،
الأنثى يقول اللهم اغفر لها وارحمها، الأنثى يقول اللهم اغفر لها وارحمها. قال وإن كان صغيرا قال بل الاستغفار له اللهم اجعله ذخرا لوالديه وفرطا وأجرا وشفيعا مجابا، اللهم ثقل به موازينهما وأعظم به أجورهما والحقه بصالح سلف المؤمنين واجعله في كفالة إبراهيم وقه برحمتك عذاب الجحيم. الصغير هو قال لك المؤلف يقول هذا الذكر بالنسبة للصغير الذي جاء في حديث المغيرة، نعم، والسقط يصلى عليه ويدعى لوالديه بالمغفرة. السقط يصلى عليه ويدعى لوالديه بالمغفرة. نعم، هكذا جاء في حديث المغيرة. فنقول السقط أو الصغير يؤتى بالدعاء العام، اللهم اغفر صغير وكبير وحي ذكر وانثى، يؤتى بالدعاء العام، وكذلك أيضا يدعى لوالديه بالمغفرة كما جاء في حديث المغيرة رضي الله تعالى عنه. وأيضا ورد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه صلى على منفوس، يعني مات في النفاس، فقال اللهم اجعله فرطا وذخرا وأجرا، فرطا وذخرا وأجرا. فإذا أتى بهذا، نعم، كما جاء في حديث المغيرة وحديث العام حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. قال ويقف بعد الرابعة قليلا ويسلم، يعني يكبر الرابعة ويقف. وظاهر كلام المؤلف رحمه الله أنه لا يدعو، يعني كلام المؤلف رحمه الله تعالى أنه لا يدعو، وهذا ما ذهب إليه المؤلف رحمه الله. وقال بعض العلماء بأنه يدعو، والأمر في هذا واسع والله أعلم. قال ويسلم واحدة عن يمينه، نعم، يسلم واحدة، وهذا هو الصواب ما ذهب إليه المؤلف رحمه الله تعالى، أنه يسلم تسليمة واحدة. هذا هو الوارد عن الصحابة رضي الله تعالى عنهم، وارد عن الصحابة رضي الله تعالى عنهم تسليمة واحدة. وأما حديث ابن مسعود 3 قلال تركهن الناس كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعلهن، وذكر منهن التسليم في الجنازة كالتسليم في المكتوبة، فهذا ضعيف، هذا الحديث ضعيف لا يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم. قال رحمه الله تعالى ويرفع يديه مع كل تكبيرة، نعم، مع كل تكبيرات بعدين مثل تكبيرات العيد، تقدم ذلك في تكبيرات العيد حديث وائل بن حجر، وأيضا وروده عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما. نعم. قال والواجب يعني الأركان، القيام في الفرض، لقول الله عز وجل وقوموا لله قانتين، والتكبيرات تكبيرات ال4 هذه ركن، والفاتحة حديث عبادة كما تقدم، والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. المؤلف يرى أنها ركن، والرواية الثانية عن الإمام أحمد رحمه الله أنها واجبة، نعم، أن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم أنها واجبة، كفي التشهد الأخير في الصلاة، الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في التشهد الأخير في الصلاة كما تقدم لنا، الصواب أنها ليست ركنا،
أنها واجبة، العلماء اختلفوا فيها. ركن وهو المشهور من مذهب الشافعي، واجبة رواية عن الإمام أحمد، سنة مالك وأبي حنيفة. الصواب أنها واجبة، وعلى هذا نقول هي واجبة في صلاة الجنازة. قال: ودعوة للميت، هذه ركن، لأن الدعاء هو المقصود من صلاة الجنازة. والسلام، ويدل لذلك حديث جابر بن سمرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما يكفي أحدكم من أن يقول عن يمينه وشماله: السلام عليكم، السلام عليكم. قال: ومن فاته شيء من التكبير قضاه على صفته ندبا. من فاته شيء من التكبير قضاه على صفته ندبا، يعني لو جاء والإمام في التكبيرة الثالثة فإنه يتابع الإمام في التكبيرة الثالثة، يكبر ويدعو، ثم بعد ذلك إذا سلم الإمام قضى. نعم، إذا سلم الإمام فإنه يقضي، يعني يكبر ويقرأ الفاتحة ويكبر ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم، ثم يكبر ويسلم. قال: وإن فاتته الصلاة عليه صلى على القبر إلى شهر. ويدل لذلك يعني الصلاة على القبر هي ثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم، كما في حديث أبي هريرة وابن عباس رضي الله تعالى عنهما في الصحيحين الصلاة على القبر. لكن ما هو حد الصلاة على القبر؟ المؤلف يقول لك إلى شهر. نعم، المؤلف يقول إلى شهر، يعني بعد شهر ما تصلي على القبر. والرأي الثاني رأي الشافعية، أنك تصلي على القبر إذا كان المصلي من أهل الصلاة عليه يوم موته. يعني الشافعي عندهم وجهان: الوجه الأول إذا كان من أهل الصلاة عليه يوم موته، والوجه الثاني إذا كان من أهل فرض الصلاة عليه يوم موته. من أهل الصلاة عليه، من أهل فرض الصلاة عليه. طيب وش الفرق بين الوجهين؟ يعني عندهم وجهان: الوجه الأول من أهل الصلاة عليه، الوجه الثاني من أهل فرض الصلاة عليه. ها؟ أيوة. ها؟ إذا كانوا رجالا أحرموا؟ رجال أحرموا كيف؟ تفضل. من أقاربه؟ صح، الثاني إذا كان بالغ صح، بس ليش قد من أقاربه؟ من أهل الصلاة، ما أنا بقول من أهله. التمييز صح، أحسنت، زين، قال التمييز صحيح. يعني على كلامهم إذا مات لك قريب وأنت مميز، هذا على الوجه الأول. وجيت أنت مسافر مثلا، أنت في مكة ومات لك قريب في هذا البلد وأنت مميز، جيت بعد سنة سنتين، تصلي عليه أو ما تصلي؟ صلي. هذا على الوجه الأول. الوجه الثاني إذا كنت من أهل فرض الصلاة عليه، يعني أنت بالغ وجيت بعد سنة سنتين إلى آخره، حتى بعد 10 سنوات، فأنت تصلي عليه ما دمت أنك من أهل فرض الصلاة عليه يوم موته، يعني أنت بالغ عاقل، فلك أن تصلي عليه.
ويظهر والله أعلم أنه الوجه الأول إذا كان إنسان من أهل الصلاة عليه، يعني إذا كان مميزا، نعم، ثم بعد ذلك علم ولو بعد فترة طويلة فإن له أن يصلي عليه. أما المذهب فيحدونه بشهر، يعني يحدونه بشهر، لحيث سعيد المسيب أن أم سعد ماتت والنبي صلى الله عليه وسلم غائب، فلما قدم صلى على القبر وقد مضى لذلك شهر. نعم، أخرجه الترمذي، لكنه هذا جاء اتفاقا ولم يأتي قصدا. قال: وكذا على غائب عن البلد بالنية. يعني المذهب تصلي على الغائب بالبلد. كيف؟ لو مات شخص وهو في مكة مثلا ولا في المدينة، تصلي عليه ما لم يمضي عليك شهر، صلي على الغائب ما لم يمضي عليك شهر. والرأي الثاني أنه لا يصلى على الغائب مطلقا، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يسافر، كان يموت من الصحابة في المدينة، ومع ذلك ما حفظ عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يصلي عليه. لكن قال شيخ الإسلام تيمية رحمه الله: إذا لم يصلى عليه فإنه يصلى عليه، إن صلي عليه فإنه لا يصلى عليه. النجاشي النبي صلى الله عليه وسلم صلى عليه وهو غائب لأنه لم يصلى عليه في بلد كفر، لم يصلى عليه، فصلى عليه النبي صلى الله عليه وسلم. الخلاصة في الغائب كما قال شيخ الإسلام أنه إن صلي عليه لم يصلى عليه، إن لم يصلى عليه فإنه يصلى عليه. فهذا تجتمع الأدلة. النبي صلى الله عليه وسلم صلى على النجاشي لأنه لم يصلى عليه. قال رحمه الله تعالى: فصل: سن تربيع في حمله. نعم، سنة ويباح بين العمودين. نعم، يقول لك المؤلف رحمه الله: يسن التربيع في حمله. كيف التربيع في حمله؟ يعني لا، مو بشيلونها 4 لا، يعني انك تحمل من جوانب السرير 4 كلها، فتأتي لقائمة السرير اليسرى في المقدمة تجعلها على كتفك الأيمن. تأتي لليسرى، قائمة السرير اليسرى في المقدمة تجعلها على كتفك الأيمن، ثم تتأخر تجعل مؤخر على كتفك الأيمن، ثم تتقدم وتجعل اليسرى اليمنى قائمة السرير اليمنى على كتفك الأيسر، ثم المؤخرة نعم تجعلها على كتفك الأيسر. نعم، تجعلها على كتفك الأيسر. هذا يسمى ماذا؟ يسمى بالتربيع. والحمل ينقسم إلى قسمين: القسم الأول حمل مجزئ، والقسم الثاني حمل غير مجزئ. الحمل المجزئ كيفما حمل، بشرط ألا يكون هناك إزراء بالميت. كيفما حمل صح، بشرط ألا يكون هناك إزراء بالميت. أما الحمل الكامل فهو التربيع كما ذكر الشيخ، وقد جاء في ذلك حديث ابن مسعود رضي الله تعالى عنه في سنن ابن ماجه. نعم. قال: ويباح بين العمودين، يعني أن تجعل العمودين على كتفيك. كان في الزمن الأول كانت العمدان تنحني، فيمكن أن تجعلها على كتفيك. قال:
وسن إسراع بها يعني بالجنازة، الإسراع دون الخبب، لحديث أبي هريرة السابق: أسرعوا بالجنازة فإن تك صالحة فخير تقدمون إليه، وإن يك سوى ذلك فشر تضعونه عن رقابكم، حديث أبي هريرة في الصحيحين. قال: وكون ماش أمامها وراكب خلفها. وهذا يدل لذلك حديث المغيرة بن شعبة: الراكب خلفه، الراكب خلف الجنازة. نعم، هذا جاء في حديث المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه. وهذا اليوم قد يكون صعب، يعني نعم يكون صعب أن يكون الركبان خلفها. فالذي يظهر والله أعلم أنه كما جاء في حديث المغيرة أن الإنسان يكون قريبا من الميت، سواء كان أمامها أو خلفها أو عن يمينها أو عن شمالها. وأما بالنسبة للركبان فالذي يظهر اليوم أنه يختلف، أنه لو تقدم فإن هذا لا بأس به. قال: وكره أن تتبعها امرأة ورفع الصوت معها، لحديث أم عطية: نهينا عن اتباع الجنائز ولم يعزم علينا. ورفع الصوت معها لأن هذا رفع الصوت هذا ما ورد عن السلف رحمهم الله. وحرم أن يتبعها مع منكر عاجز عن إزالته، يعني لو كان هناك نياحة أو هناك لطم للخدود أو شق للجيوب ونحو ذلك، فالذي يتبعها إن كان قادرا على إزالة المنكر فإنه يزيله، يتبعها ويزيل المنكر. إذا كان غير قادر فإنه يتركها لا يتبعها. قال الله عز وجل: وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. قال رحمه الله: وكره جلوس متبعها حتى توضع للدفن، لحديث أبي سعيد في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من تبع جنازة فلا يجلس حتى توضع، من تبع جنازة فلا يجلس حتى توضع. نعم. قال: ويسجى قبر امرأة، يعني يغطى ندبا أثناء الدفن، قبر المرأة يغطى ندبا، نعم فقط، يعني دون الرجل. الرجل يقول يكره أن يغطى القبر أثناء دفنه، لأن المرأة ليست كالرجل، أمر المرأة مبني على الستر والحشمة والصيانة. نعم. قال رحمه الله: واللحد أفضل. نعم، اللحد والشق كلاهما جائز، لكن أيهما أفضل؟ اللحد أفضل من الشق، لأن اللحد هو قبر النبي صلى الله عليه وسلم. وجاء في قول سعد رضي الله تعالى عنه، سعد قال: الحدوا لي لحدا وانصبوا علي اللبن نصبا كما فعل برسول الله صلى الله عليه وسلم. خرجه مسلم في صحيح. واللحد أن يحفر في جهة القبلة، يعني يحفر للميت ثم يحفر في جهة القبلة ما يوضع به الميت، يعني ما يوضع به الميت. والشق أن يشق في بطن القبر، يكون كالنهر الصغير ثم يوضع فيه الميت، وكلاهما جائز
لكن اللحد أفضل، إلا إذا لم يتمكن من اللحد لكون الأرض لينة رخوة تنهد أثناء اللحد، فإنه يصار إلى الشق. قال فيوضع فيه على شقه الأيمن، لأن هذا كما جاء في حديث البراء بن عازب، هذه سنة النائم أن ينام على شقه الأيمن. نعم، يوضع على شقه الأيمن مستقبل القبلة، وهذا إجماع عملي، إجماع من عهد النبي صلى الله عليه وسلم إلى يومنا أن المسلمين يدفنون إلى جهة القبلة. قال ويغطى باللبن، توضع عليه اللبن، ويقول مدخله بسم الله وعلى ملة بسم الله وعلى ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم، هذا جاء من حديث ابن عمر رضي الله تعالى عنه في مسند الإمام أحمد، وكذلك أيضا الترمذي. نعم نعم، لكن ذكر ابن حجر رحمه الله أنه معلول بالوقف، أنه لا يصح رفعه للنبي صلى الله عليه وسلم. قال ويرفع قبر عن أرض قدر شبر. نعم، يرفع قبر عن أرض قدر شبر. وقد جاء من حديث جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم رفع قبره عن الأرض قدر شبر، هذا جاء عن حديث جابر رضي الله تعالى عنه. والشافعي رحمه الله تعالى وش قال؟ الشافعي قال إذا رد في القبر ما أخذ منه، أو يرد في القبر ما أخذ منه من التراب. وإذا رد في القبر ما أخذ منه من التراب فإنه الغالب أنه يكون ماذا؟ كم؟ يكون شبر، هذا الغالب أنه يكون شبرا. قال رحمه الله مسنما، يعني كهيئة السنام ليس مسطحا. ويدل لذلك حديث سفيان التمار أنه رأى قبر النبي صلى الله عليه وسلم مسنم. سفيان التمار كما في البخاري أنه رأى قبر النبي صلى الله عليه وسلم مسنما. ويباح تطيينه، يعني طليه بالطين. نعم، طليه بالطين. ويكره تجصيصه، يكره تجصص القبر، يعني تلوينه بالجص، هذا مكروه. والبناء عليه، نعم يبنى عليه، هذا يقول كالمؤلف أنه مكروه، حيث جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يجصص القبر وأن يقعد عليه وأن يبنى عليه. حيث جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يجصص القبر وأن يبنى عليه وأن يقعد عليه. في هذا الحديث يعني فيه أن الإنسان يكون عدل مع القبور، لا إفراط ولا تفريط، لا غلا ولا جفا، ما تقعد عليه وهذا من الجفا، ولا تغلو فيه بالتدصيص والبناء، لأن تعظيم القبور أعظم بوابات الشرك، يعني أعظم بوابات الشرك، وإلى الآن وقتنا الوقوع في الشرك هذا كله سببه ماذا؟ تعظيم القبور. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم قال لك ما تبني عليه، ما تجصصه ولا تقعد عليه، تكون عدلا، لا إفراط ولا تفريط، لا جفا ولا غلو. قال والكتابة والجلوس عليه والوطء عليه، أيضا حيث جابر النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن تجصص القبور وأن يكتب عليها وأن توطى، نهى أن تجصص القبور وأن يكتب عليها وأن توطى.
في الترمذي، صححه الترمذي. والكتابة يقول لك ظاهر كلام المؤلف الكتابة مطلقا، نعم، لكن الشيخ السعدي قال لك الكتابة التي يقصد منها التعليم، تعليم القبر لا بأس، تضع علامة ونحو ذلك كرقم أو حرف أو إلى آخره، تقصد بذلك معرفة صاحب القبر، هذا جائز. وإنما ينهى عن الكتابة التي تكون ذريعة إلى الغلو أو ما كان عليها الجاهلية كانوا يكتبون على القبور مفاخرهم وأحسابهم وأنسابهم، وش مفاخر هذا الرجل وش حسبه وش نسبه إلى آخره. هذا ما ينفع الآن، ما ينفع إلا ماذا؟ العمل الصالح، هذا اللي ينفع. نعم. قال رحمك الله، قال والاتكاء إليه كما تقدم، وقد جاء في ذلك حديث عمرو بن حزم. قال ومشي بنعل في مقبرة بلا حاجة، يعني تمشي بالنعل في المقبرة. قال كان المؤلف فيه تفصيل، إن كان حاجة لا بأس، يعني شدة حر أو شدة برد أو شوك ونحو ذلك فهذا لا بأس. لكن إذا لم يكن حاجة، وش الحكم هنا؟ قال لك يكره، لأن حرمة الميت كحرمته حيا. قال ويحرم دفن 2 فأكثر بلا ضرورة، يعني في قبر واحد. السنة سنة النبي صلى الله عليه وسلم أنه يفرد كل ميت بقبر، هذه السنة. تجمع 2 هذا لا يجوز. قال لك المؤلف إلا ضرورة كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة أحد لما كثر القتلى، كان يجمع 2 و3 في القبر ويسأل عن أكثرهم أخذ القرآن فيقدم إلى القبلة. نعم، مقدم إلى القبلة. قال ويجعل بينهما حاجز من تراب، يعني بين، إذا اضطرينا ندفن 2 في قبر لا بأس، لكن نجعل بين الأول والثاني ماذا؟ حاجز من تراب، ليصير كأنه في قبر منفرد، كأنه في قبر منفرد. قال وتسن القراءة عنده، تسن القراءة يعني عنده، عند القبر. ويدل لذلك أثر ابن عمر رضي الله تعالى عنه. ابن عمر رضي الله تعالى عنه أوصى أنه إذا دفن أن يقرأ عنده بفاتحة البقرة وخاتمتها. أوصى إذا دفن أن يقرأ عنده بفاتحة البقرة وخاتمتها. وهذا الوارد عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما هذا عند الدفن. أما كلام المؤلف رحمه الله فهو عند القبر. نعم، الصواب أن القراءة عند القبر أنها بدعة، لكن عند الدفن هذا ورد عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أنه أوصى إذا دفن أن يقرأ عند فاتحة البقرة وخاتمتها. قال وجعل نحو جريدة خضراء، يعني يجعل على القبر ماذا؟ جريدة ماذا؟ خضراء. ودليل على ذلك حديث ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم مر بقبرين فقال إنهما لا يعذبان وما يعذبان في كبير، ثم دعا بجريدة وقرسها. نعم، هذا فيه نظر. لماذا؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم نعم، النبي صلى الله عليه وسلم علم أنهما يعذبان، أنت ما الذي يدريك أنهما يعذبان؟ نعم، ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم لم يفعله عند كل قبر،
وإنما فعله عند هذين القبرين لأن النبي صلى الله عليه وسلم علم أنهما يعذبان. ما الذي يدرك أنهما يعذبان؟ الصواب أنه لا يشرع. قال: وأي قربة فعلها وجعل ثوابها لمسلم حي أو ميت نفعه ذلك. يعني أي قربة، يعني عبادة من الدعاء والاستغفار، الصلاة، الصيام، الاعتكاف، القراءة، فعلت أي قربة من القرب ثم قلت ثوابها لأبي أو لأخي، وش الحكم؟ نفعه ذلك. يقول المؤلف صح، جائز. قال لك المؤلف: ينتفع الميت. أي قربة صليت نافلة ثوابها لأبي، قرأت القرآن ثوابه لأمي، يقول لك المؤلف: نفعه ذلك. والذي يظهر والله أعلم أن هذا من قبيل المباح، إن هذا مباح. نعم، الذي ورد هو الدعاء. نعم، الدعاء. كذلك أيضا الصدقات المالية، الدعاء والصدقات المالية هذه تصل بإذن الله. وأيضا حتى المذهب كل شيء يصل. المذهب تصل عندهم الصدقات المالية والبدنية والمركب من المال والبدن. لكن الذي ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أو ولد صالح يدعو له. فالدعاء والاستغفار له هذا هو السنة. هذا هو السنة. الصدقات البدنية هذه كلها جائزة يصل، لكن الأفضل ما هو الدعاء. مثل أيضا المركب من المال والبدن إلى آخره. كذلك أيضا الصدقات، الصدقات المالية تصل، لكن الذي يظهر والله أعلم الأفضل هو الدعاء. قال: وندب إصلاح طعام لأهل ميت يبعث به إليهم 3، وكره لهم فعله للناس. ويدل لذلك قول النبي صلى الله عليه وسلم: اصنعوا لآل جعفر طعاما فإنه قد أتاهم ما يشغلهم. أخرجه الإمام أحمد والترمذي وحسنه. نعم. وقال لك 3 يعني لمدة 3 أيام. والذي يظهر والله أعلم أنه في مثل هذه الأشياء أنه إذا أثرت فيهم المصيبة، إذا أثرت فيهم المصيبة، ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم قال: قد أتاهم ما يشغلهم. فإذا أثرت فيهم المصيبة عن صنع الطعام يصنع لهم طعام. أما إذا لم يكن شيء من ذلك، لم يكن شيء من ذلك فلا يظهر والله أعلم. قال: ويكره وكره لهم فعله للناس، يعني كونهم يصنعون الطعام للناس. يقول لك المؤلف رحمه الله تعالى بأنه مكروه. يعني كونهم يصنعون الطعام هم للناس يقول لك بأنه مكروه، أو يدعون الناس لأكل الطعام، هذا مكروه. نعم. قال: وتسن زيارة قبور لغير نساء. لصحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها. كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها. عند الترمذي: فإنها تذكر الآخرة. لغير نساء، النساء المشهور من المذهب أنه يكره لهن زيارة القبور. ويدل لذلك أن هذا لم يكن من عهد، لم يعهد عن نساء الصحابة ولا أمهات المؤمنين زيارة النساء القبور. وأيضا النبي صلى الله عليه وسلم لعن زوارات القبور اتخذنا عليها المساجد والسرج. نعم.
والمذهب كراهة التنزيه. نعم. ويستثنون أيضا قبر النبي صلى الله عليه وسلم وقبر صاحبيه، أيضا يقولون لا يكره. الصواب أنها كراهة تحريم، لأن اللعن إنما يكون على محرم. وأيضا نعم أيضا يدل لهذا اللعن يدل لهذا أن زيارة المرأة للقبور وسيلة وذريعة إلى المحظور من النياحة ونحو ذلك، والوسائل لأحكام المقاصد. قال وتعزية، نعم، ويقول إذا مر بها السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، يرحم الله المستقدمين منكم والمستأخرين، نسأل الله لنا ولكم العافية، اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. هذا جاء في صحيح مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، وأيضا في صحيح مسلم من حديث عائشة رضي الله تعالى عنها، وجاء أيضا عند أحمد من حديث أبي هريرة، وكذلك أيضا عند أحمد من حديث عائشة رضي الله تعالى عنها. قال وتعزية مصاب، تعزية يعني التسلية، تسلية المصاب. إذا أصيب الإنسان بقريب له فإن تعزيته مستحبة، ويدل لذلك أن هذا فيه تفريج كربة المسلم، ومن فرج كربة من فرج عن مسلم كربة من كرب الدنيا فرج الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، فيه تفريج. وأيضا النبي صلى الله عليه وسلم عز ابنته في ابنها، إن لله ما أخذ وله ما أعطى كل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. قال ويحرم ندب، الندب هو تعداد محاسن الميت، نعم، يعدد محاسن الميت. ونياحة، النياحة هي رفع الصوت بالندب، يجمع بين البكاء وبين الندب. وقال بعض العلماء النياحة هي اجتماع النساء للبكاء، تجتمع النساء للبكاء. وقيل بأن النياحة هي أن يبكي على الميت بصوت يشبه نوح الحمام، يبكي على الميت بشيء يشبه ماذا؟ صوت الحمام، يعني ينوح، نعم ينوح. وهذا كله في حال التكلف، نعم، لأن البكاء على الميت بكاءان، بكاء محمود وبكاء مذموم. البكاء المحمود هو البكاء غير المتكلف الذي تمليه الطبيعة، فإن النبي صلى الله عليه وسلم بكى، النبي عليه الصلاة والسلام بكى، وقال هذه رحمة يجعلها الله عز وجل في قلوب من شاء من عباده، وإنما يرحم الله من عباده الرحمة. فالبكاء الذي تمليه الطبيعة فهذا بكاء ماذا؟ محمود، وهذا هو هدي النبي صلى الله عليه وسلم. والقسم الثاني بكاء مذموم، وهو البكاء المتكلف، أو البكاء اللي يكون معه ندبة، هذا نياحة أصبح، أو اجتماع النساء للبكاء، هذا أصبح ماذا؟ نياحة، نعم. قال رحمه الله تعالى ولطم خد وشوق ثوب ونحوه لا بكاء، كما تقدم، نعم، حديث أنس أنه قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وعيناه تدمعان. أنس يقول رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وعيناه تدمعان، قال إن الله لا يعذب بدمع العين
ولا بحزن القلب، وإنما يعذب بهذا. وأشار النبي صلى الله عليه وسلم إلى لسانه، يعذب بهذا وأشار لسانه أو يرحم في الصحيحين. نعم، قال لك يحرم لطم الخد وشق الجوب. يعني موقف المسلم إذا وقعت مصيبة لا يخلو من 4 مراتب. المرتبة الأولى مرتبة الصبر، وهذه المرتبة واجبة. مرتبة الصبر هي ماذا؟ واجبة، وهي أن يحبس قلبه عن كراهة قضاء الله وقدره، وجوارحه ولسانه عن فعل المحظور. لسانه يحبس اللسان عن الندبة كما تقدم، أو عن البكاء المتكلف، أو عن اللعن والسب والشتم إلى آخره. جوارحه أيضا يحبس جوارحه، حيث ابن مسعود ليس منا من شق الجيوب، من لطم الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية. المرتبة الثانية مرتبة التسخط، هذه محرمة. والتسخط ضد الصبر، يتسخط بقلبه، يكره قضاء الله وقدره، يكره قضاء الله وقدره، يتسخط بلسانه، يتسخط بجوارحه من اللطم والشقوى. المرتبة الثالثة مرتبة الرضا، وهذه مرتبة سنة، وهي ماذا؟ الرضا بالمقضي والمقدور، لا بالقضاء والقدر. الرضا بالقضاء والقدر الذي هو فعل الله هذا واجب، لكن الرضا بأي شيء؟ بالمقضي والمقدور، هذه سنة. يعني كونك ترضى أنك تمرض سنة، لكن ليس واجب. كونك ترضى بتلف المال، حصول الحريقة أو سرقة، هذا سنة. فالرضا بالمقضي والمقدور حكمه ماذا؟ سنة وليس واجب. لكن بالنظر إلى فعل الله هذا واجب، هذا داخل في الإيمان بالقضاء والقدر. المرتبة الرابعة والأخيرة مرتبة ماذا؟ الشكر، يشكر الله، يحمد الله ويثني عليه ويشكر الله عز وجل على هذه المصيبة، لأن هذه المصيبة وإن كانت في ظاهرها مصيبة إلا أنها منحة من الله عز وجل، لما يحصل فيها من تكفير الذنوب وزيادة الحسنات ورفع الدرجات. والله سبحانه وتعالى أعلم بمصالح عباده. كيف؟ اي نعم، الشكر مستحب. قال رحمه الله: كتاب الزكاة. قال: تجب على مسلم حر. الزكاة في اللغة تطلق على معان، ناخذ شيء قليل من الزكاة بس، ناخذ قليلا من الزكاة ونقف إن شاء الله. قال الشيخ رحمه الله تعالى: الزكاة في اللغة تطلق على معاني، منها التطهير والمدح والثناء، وأما في الاصطلاح فهو التعبد لله عز وجل بإخراج مال خاص لطائفة خاصة في وقت خاص. قال: مسلم كافر لا تجب عليه الزكاة، لأنه فاقد للتوحيد، ولا تصح الأعمال إلا بأي شيء؟ بالتوحيد. قال الله عز وجل: وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله ورسوله. قال: حر، لأن الرقيق ما يملك، الرقيق لا يملك، يعني فالرقيق لا يملك. لكن إذا كان مبعضا، بعضه حر وبعضه رقيق، تجب عليه حسب حريته فقط. قال: ملك نصابا.
هذا بالإجماع وسيأتينا. لا بد من ملك النصاب. كل مال من الأموال الزكوية لها نصاب. ملكا مستقرا يعني أن يكون الملك تام، وأن يكون الملك ماذا؟ مستقرا. ملك التام، ما هو الملك التام؟ ملك التام هو القدرة على التصرف بالمال، يعني يقدر يتصرف فيه، وفوائده تكون حاصلة له. إذا كان عنده قدرة على التصرف فيه وفوائده تكون حاصلة له، هذا ملك تام مستقر. أيضا لا يكون عرضة للسقوط، فإذا كان عرضة للسقوط لا تجب فيه زكاة. لكن الشيخ عبد الرحمن السعدي رحمه الله يقول سواء كان عرضة للسقوط أو لا تجب فيه الزكاة. نعم تجب فيه الزكاة. وش مثاله عرضة للسقوط؟ نعم ها زين صح. ومثل يعني دين الكتابة، يعني دين الكتابة، يعني مثلا أنت عندك رقيق، هذا الرقيق اشترى نفسه منك 10,000. هذا الرقيق اشترى نفسه منك ب10,000. أنت تريد منه كماذا؟ 10,000. هذه 10 تريدها من رقيقك المكاتب، هل تجب فيها الزكاة؟ قل لا تجب فيها الزكاة. لماذا؟ غير مستقرة. كيف؟ عرضة للسقوط، لأن الرقيق هذا يملك أن يعجز نفسه، يقول ما أنا مسدد خلاص، ويرجع رقيق ويسقط الدين اللي عليه. فقالوا ما دام أنه عرضة للسقوط لا تجب فيه الزكاة. والرأي الثاني يعني رأي كما تقدم أنه لا تجب الزكاة سواء كان المال مستقرا أو كان غير مستقرا، وهذا اختيار من؟ الشيخ السعدي رحمه الله، وهو الأقرب، الله أعلم. قال الشيخ إذا مضى حول، حديث عائشة لا زكاة في مال حتى يحول عليه الحول، وهذا هو الوارد عن الصحابة. يعني الحديث هذا فيه كلام كثير للعلماء، ولهذا البيهقي رحمه الله ضعف الحديث. بيهق ضعف الحديث. ومداره على حارث بن محمد وابن أبي الرجال. البخاري يقول بأنه منكر الحديث. المهم أنه وارد عن الصحابة. الحول، اشتراط الحول هذا وارد عن جمع من الصحابة رضي الله تعالى عنهم. وأيضا ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يبعث السعاة لأخذ الزكاة كل شهر، ما كان يفعل. قال غير معشر ويتبع نتاج سائمة وربح تجارة أصله إن بلغ نصابا وإلا إلى آخره. وقال لك المؤلف رحمه الله ماذا؟ قال لك اشترط الحول. هناك أموال لا يشترط لها الحول. الأول المعشرات. شو المقصود بالمعشرات؟ الخارج من الأرض، حبوب الثمار، وآتوا حقه يوم حصاده على أحد التفاسير. فالحبوب والثمار لا يشترط لها الحول. ثانيا ربح التجارة، حوله حول أصله. فإذا كان مثلا في أول محرم عنده 10,000 اشتغل فيها، لم يأتي الحول إلا أصبحت 50، يزكي عن كم؟ عن 50. حوله حول أصله. ثانيا نتاج السائمة، حولها حول أصله. عنده 5 من الإبل في أول محرم، نتجت عند محرم الثاني أصبحت 10، كم يزكي؟ شاة ولا شاتين؟ شاتين. الثالث أو الرابع العسل. العسل
العسل كما سيأتينا عند أبي حنيفة وأحمد تجب الزكاة في العسل إذا استخرج من الجبال أو من مزرعته عسلا بلغ النصاب كما سيأتي ما اشترط الحول. اللي قبلها يا شيخ السائمة تقول؟ قلنا نتاج السائمة ربح التجارة، المعشرات، العسل. الخامس المعدن أيضا لا يشترط فيه الحول، متى ما استخرج معدنا يساوي قيمة نصاب ذهب أو فضة وجبت الزكاة. لحظة، السادس الركاز فيه الخمس ولا يشترط له الحول. السابع عند ابن تيمية الأجرة ابن تيمية يقول لا يشترط لها الحول. كيف ذلك؟ لو أجرت الدكان والبيت وأعطاك المستأجر الدفعة الأولى على رأي ابن تيمية ماذا؟ تزكي مباشرة خلاص. لكن المذهب هذه الدفعة الأولى ما تجب فيها الزكاة حتى يحول عليها الحول من العقد. فمثلا أعطاك 10,000 في أول محرم، إن بقيت عندك إلى محرم الثاني تزكى. طيب الدفعة الثانية أيوة الدفعة الثانية إن أعطاك في نهاية الحول تزكيها مباشرة، لأن حال عليها الحول يبدأ منين؟ من العقد، محرم العقد. وإن أعطاك الدفعة الثانية بوسط الحول فإن أكلتها فيها زكاة أو لا زكاة. إن بقيت إلى الحول تزكيها. قال الشيخ في غير معشر ويتبع نتاج سائمة وربح تجارة أصلا وإن بلغ نصابا وإلا يكن فمن كماله. يعني ما يبدأ الحول حتى يبلغ نصابا. أقل نصاب الإبل كم؟ 5. عنده 4 مضى 6 أشهر عليها 4 ثم ولدت أصبحت 5. الآن يبدأ الحول. قال رحمه الله ويزكى دين وغصب ونحوه إذا قبض أو أبرئ منه لما مضى. يعني الديون الديون يقول لك المؤلف رحمه الله تعالى يجب الزكاة في الدين مطلقا. الدين يقولون تجب فيه الزكاة مطلقا. كيف ذلك؟ سواء كان الدين على معسر أو على ملئ. على معسر أو ملئ. نعم. وملئ باذل أو جاحد يوجبون الزكاة. خلاص ننتهي، بس هذه آخر مسألة. نعم. على معسر أو ملئ باذل أو جاحد. لكن على المذهب لا يجب عليك أنك تخرج حتى تقبض. إما أن تخرج كل عام بعامه أو إذا قبضت تخرج عن كل الأعوام. أشد من ذلك الشافعية وش يقولون يجب أنك تخرج كل عام حتى وإن ما قبضت، حتى لو كان على معسر تخرج كل عام. أما الحنفية يقسمون الديون إلى دين قوي ودين وسط ودين ضعيف إلى آخره. والرأي الثالث والرابع تفصيل. إن كان الدين
على معسر ما تجب فيه الزكاة، وإن كان الدين على ملئ باذل تجب، وإن كان على ملئ مماطل لا تجب. وهذا هو أقرب شيء، أنه إن كان على معسر ما تجب الزكاة، لكن أحوط أن يزكي مرة واحدة، لأنه بمنزلة الثمرة على الشجرة، والثمرة على الشجرة تزكيها مرة واحدة وخلاص، حتى لو بقت عندك 5 سنوات ما يجب عليك تزكي. فإذا كان على مليء باذل زك العام، على معسر ما عليك زكاة، على ملي مجاحد مماطل ما عليك زكاة، لكن كما تقدم أحوط أن تزكي مرة واحدة. زين، إن شاء الله غدا نكمل إن شاء الله الزكاة والصيام، ونأخذ إن شاء الله بعض أحكام المناسك. نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد والهدى والرشاد. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا واهدنا ويسر الهدى. طيب، عندنا الآن سؤالان. نعم، خلينا نسأل صرف الكتب هذه. نعم، السؤال الأول، شلون ترفع يدك وأنا ما بعد سألت؟ أنت ضابطنا الإجابة؟ ها؟ طيب، لماذا قالوا يضاف عليه في تغسيل الميت؟ في تغسيل الميت قالوا يغسل بغسلة السدر، ثم بعد ذلك يغسل بماء صافي. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.